بزاف ديال الاسئله، عافاك اختي اسماء partager معنا شي دقيق ديال المسمن. انا عارفاكم الحادقات باغيين ديروا لي اختي شي مسمنات. الله حاطين اختي هذا ديال Renard واعر البنات، هذا احسن دقيق، ولكن خاصك تعرفي اش دي، يعني ماشي دي هذاك الغليظ، خاصك دي يا اما ديتو من الاكسيون. بارطاجيتو معكم ب 20 اورو. اليوم اختي ليد حاطوا لكم غير ب 15 اورو 89. هذا اختي ال watts ديالو شوفوا ديال البنات مجهد، حاط لكم les séchoirs. الثمن هو لي اسماء ديتي كلشي ما خليتي والو. ها هو اختي مازال الخير، يلا حطوه ها انتم اختي، والناس جايين كيتقداو كلشي ما شاء الله. كاين اختي اللوز اللي وليا ليد مبرعكم اليوم اختي، وداير لكم واحد التخفيض خيالي. حاط لكم اختي هاد l'appareil هادي اللي واعرة، هادي خصها ضروري تكون عندك. هادي اختي كتحيد لك la peau morte، يعني الجلدة الميتة، كتنقي لك اختي الرجيلات ديالك، كتخليهم لك كيشعلوا بحال هادو. حاطين اختي غير ب 7 اورو 99. يلا البنات اللي حداها ليدل طير تاخذها. جاوني بزاف ديال الاسئلة اختي اسماء واش Grand Frais كيكون حال الاحد. غنقول لكم اليوم واش كيكون حال الاحد ولا لا البنات. كي اختي ضروري سيري خدي اسماء راه واعر و partager مع البنات. هاد التمر هذا اللي حاطين لكم اختي في Grand Frais promotion، ها انتم اختي غير ب 2 اورو 99 البنات، 2.99. هذا اختي ديال دبي، ها انت اختي هذا ديال دبي البنات، واعر واعر واعر. هاد التمر هذا خطير اختي، خديه ورجعي ليا الخبار. ما يمكنش ما تكونش عندك في الدار هاد l'appareil هادي، كدير لك واحد الرائحة واعرة. خديتها والله ما ندمت عليها يا البنات. هما حطوها لكم هنايا في ليدل وحاطينها لكم بالثمن اللي هو رخيص. داير لكم اختي la promotion غتبقى ب 14 اورو 99 au lieu 19.99. البنات داير لكم واحد التخفيض خيالي اليوم في ليدل. كيبدا يسخن الحال كينفعوكم هاد الجيليات هادو. اليوم اختي جابهم لكم ليدل وبالثمن اللي هو رخيص، حاطينهم اختي غير ب 11 اورو 99. هادو اختي ينفعوك في الوقيته ديال مارس افريل، زوينين اختي وكيجيو طوال. اللي عجبني فيهم كيجيو طوال. اخيرا جابوها لكم اليوم، بزاف الناس اللي كيسولوني عليها. الماكينة غير كيحطوها كطير. اليوم اختي ما جايبينش لك الماكينة العادية، جايبين لك اختي الماركة. هذه ماركة يا البنات واعرة. يلا حطوها اختي اليوم في ليدل، يلا اللي حداها تمشي اختي طير ليه. كما كتسولوني كتقول لي اختي اسماء واش حطوا الحمص والعدس في Grand Frais؟ عاودوا حطوه لكم البنات، حيت عي كيحطوه كيطير. ها هما عاودوا جابوه، ولكن هذا الحمص هذا راه البنات ماشي هذاك الرقيق، الحبة ديالو غليظة وكيجي زوين اختي في الحريره وفي اي حاجة. داير لكم اختي la promotion. السلام عليكم البنات، كدايرين؟ كي صبحتوا؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا اختي فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم اسماء. عرفتوا اليوم حاطه لكم واحد l'arrivage كيحمق البنات في ليدل. كتشوفوا معايا اختي هاد l'arrivage ودايرين لكم حتى la promotion البنات، دايرين واحد la promotion دايزها الكلام اختي. والله ما عرفت منين غنبدا لكم، ولكن اختي غنبداو على اليمين. شكرا لكم على التعليق الزوين اللي كتخليو ليا، الله يخطيكم والله يحفظكم ليا. ومرحبا بالناس اللي عاد انضموا للقناة جداد، تنقول لكم مرحبا والف مرحبا. جيت اختي الليل على الصباح بكري، دخلت انا وهذيك السيدة راه هي شو دخلت انا وياها، دخل واحد الراجل ها هو ورايا شو معايا. يعني ليدل كتجي لي الصباح زوينة البنات، ملي كتجي الصباح كتلقاي كلشي مستف. حتى بالنسبة للناس اللي كيبغيو يتقداو احسن كنصحكم جيو صباح بكري، كيحل يعني كيحل مع 8:30 اليوم الحد البنات، كيسد مع 12 8:30 حتى ال midi، صافي midi كيسد. انا جيت اختي بكري باش ن partager معكم اشنو كاين في l'arrivage. اول حاجة غنبداو بها على بركة الله هي اختي هذه الماكينة هذه. هذه اختي ما جابوش لك العادية اليوم، حيت كيجوني بزاف الاسئلة اسماء واش حطوا الماكينة ديال الخياطة. c'est vrai زوينة البنات، هذه ديال ليدل انا واخداها والله القسم الا شحال من عام وهي عندي. انا عندي البنات هاد الماركة هذه سينجر، هاد سينجر هذه واعرة واعرة واعرة، زوينة زوينة زوينة، la marque غزاله هذه ما تندموش عليها. اول مرة تلقى جابوا الماركة البنات، كيجيبوا بعض المرات غير العادية ديال ليدل. هذه اختي ماركة حاطينها الاخوات ب 129، ديري ليها 129. كما قلت لكم في واحد الفيديو البنات بقاو كيضحكوا، قلت لكم راه اليد العاملة اختي هنايا راه غالية، يعني الخياطة هنا كما كنقول لكم راه غالية. تشرقت لك اختي شي حاجة ولا بغيتي تخيطي شي حاجة تعلمي بز منك. كاينين الاخوات اللي كيخيطوا يعني كياخذوا داكشي اللي قسم الله كيخدموا على ريوسهم، ولكن الا مشيتي عند شي محل ولا هذا ديال الخياطة كتلقايهم يضربوك حتى تنقزي. جيب لكم هادشي ديال الخياطة البنات، هادشي ديال les accessoires ديال الخياطة، الخيط وهادشي اورو و 99. هنا اختي جيبي لك هاد les paniers هادو اللي عجبني الشكل ديالهم البنات. هاد les paniers اختي ديري فيهم هكا يعني في الحمام، تقدري تستعملي فيهم هذاك الشيء ديال الدوش، ماكياج، اي حاجة. حاطينهم لكم اخوات 6 اورو 99، ديري لكم اختي 6.99. قلت لكم راه l'arrivage كيحمق. عاد من الجهة الاخرى البنات جيبي الحوايج، غادي ان شاء الله كلشي نشاركو معكم من الجهة الاخرى. قلت غنبدا لكم هنايا، غير ما تنساوش البنات like like j'aime اختي la vidéo، فرحوني الله يفرحكم في هاد العواشر، فرحوني بهذوك les j'aime، هذوك les commentaires زوينين ورضا قليب. عبري اختي على الحب ديالك، ديري لي شي commentaire زوين بحالك، الله يحفظكم ولا يخطيكم، وبارطاجيو le maximum البنات. هادو اختي باش كديري اختي المانيكور، حاطينهم لكم 7 اورو، ب 9 اورو 99. علاش انا قلت لك 7 اورو؟ حاطين لكم اختي وحده فيها la promotion ب 7 اورو 99. انا نبارطاجي معكم، مشى ليا بالي معاها. هذه اختي باش ديري المانيكور ديري ليها 9 اورو و99، 9.99 البنات، اللي بغات تقاد اختي الرجيلات ديالها. وجايب لكم واحد الحاجة زوينه، انا بصراحة تسنيتو حتى ولكن مني ما حطوش مشيت خديت البنات مشيت خديت ديال اكسيون. راه كنت شاركت معكم ديال اكسيون اللي خديت واعر. يعني ملي كتلقاو séchoir فيه 2000 و 2200 ولا 2400 ولا 2600، عرفوا راه الواط ديالو مجهد وزوين. هذا البنات ما غاديش ندموا عليه، بحال ديال اكسيون، زوين كيصايب زوين. هذه باش كتبوكلي الشعر، انا عند بنتي نيت بوكلات بها لختها البارح، كتبوكلي بها الشعر ملي كدوشي. ديري ليها اختي 15 اورو و 89، يعني رخص من ديال اكسيون البنات. ديال اكسيون راه واصل قريب 20 اورو. هذا اختي 15.89 البنات، حاطينو يعني بثمن اللي هو رخيص. هاد ال séchoir هذا هنا اختي حاطين لكم هاد ال tondeuse هادي ديال الرجال 9 اورو 99. وها اللي قلت لكم الاخوات، قلت لكم راه حاطينها promotion، هذه 7 اورو و99، دير ليها 7.99 au lieu de 12.99. هذه اختي باش كتحكي الرجيلات ديالك، يعني باش كتحيدي ديك la peau morte، باش كتحيدي ديك الجلدة الميسه، حاطينها لكم en promotion 7 اورو 99 البنات. واحد الحاجة زوينة بغيت نبارطاجها معكم، ولكن خصكم ضروري تكون عندكم، اي وحده تكون عندها في الدار ديالها بحال اللي عندي انا في الدار. زوينة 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 البنات. هذه فيها جوج ديال الزيوت، وفيها البنات هاد l'appareil هادي كديري فيها الماء، حيت كانت واحد البنت سولاتني، واحد الوحدة اخرى كتبت ليها، شرحت ليها واحد الاخت اخرى، شكرا شكرا ليها بزاف. شحال هادي يعني ماشي دابا، شكرا ليكم. يعني ملي كتخلي ليا شي اخت commentaire وما كنجاوبهاش في ساعه، كتجاوبوهم نتوما، الله يخطيكم. Bon البنات، حنا كنستافدوا مع بعضياتنا وصافي. هاد l'appareil هادي اختي فيها جوج ديال الزيوت، يعني كديري اختي الماء وكديري اختي هذاك العطر، يعني كيعطيك واحد الرائحة زوينة في الدار. عندك اختي 3 ans ديال la garantie، وملي كتسالي لكم هاد الربيحات هادو كتمشي تاخديهم اختي من اكسيون. الثمن ديال اكسيون، في اكسيون راه ماشي غاليين. كاين اختي بحال هكا بغيتيها، هذه كتشعل فيها الضوء من هنايا، وهذه كتشعل فيها الضوء من الفوق. فيها داك LED، داير ليها la promotion ب 14 اورو 99، كانت ب 19 و 99 البنات، داير ليها تخفيض. كاينه هاد ال brosse هادي pour كتنيطوي اختي الاحذيه، هذه اختي ديال les chaussures كتنيطويهم لك 9 اورو 99، دير ليها 9.99. انا غادا معكم étape par étape، ولكن راه l'arrivage زوينة البنات، l'arrivage زوين. حاطه لكم حتى الملابس من الجهة الاخرى. حاطه لكم هذا ال sac هذا اختي ديال داكشي ديال برودويات ديال nettoyage، تقدري ديريه في الطوموبيل عندك وديري في داكشي ديال nettoyage، 12 اورو و99، 12.99. هنا اختي حاطه لكم هادو، شنو هما هادو يا اختي؟ هذا la poubelle، عزكم الله، هذا la poubelle حاطين لكم صغير 3 اورو 99، ديريه في الحمام ولا فين ما بغيتي ديريه. وحاطين لكم حتى هاد les boîtes هادو، ديروا فيهم boîte de mouchoirs، كديري فيها اختي البواطه ديال ال mouchoirs 3 اورو 99، دير ليها 3.99 البنات. ها هي اختي حاطينها لكم. جايبين لكم البنات هادي زوينة الصراحه، كنصحكم. كانت عندي انايا، هي زوينه، ولكن مع المده كتصدي البنات شويه، ماشي بزاف. انا كانت عندي ولكن مع ملي كطول كطول، يعني كتفوت واحد الوقيته كتبدا تصدي غير شوية من التحت. ولكن نتوما حاولوا ما امكن ديما ال nettoyage، ديما تغسلوها البنات، فهمتوا؟ من هنايا هي كتشد لكم من هنا من la baignoire، كتشد لكم البنات حتى ال plafond شو، يعني كتشد لكم في القنت هكا في l'angle. زوينة هذه صراحه، ديري فيها les shampoings، ديري فيها gel douche، ديري فيها اي حاجه. 19 اورو 99، ديري ليها يعني 19.99. هنا الاخوات حاطين لكم حتى هذه، شنو هي اختي هذه؟ هذه باش كتعطيك الحرارة ديال، باش تعطيك الحرارة ديال الماء شحال، واش مزيان و surtout كتصلح لهادي الناس ديال les personnes âgées، كتصلح ليهم. كاينه اختي هاد l'éponge هادي، ها هي اختي جايبين لكم هاد l'éponge هادي العجيبة والغريبه، 2 اورو 99. هادي كتمسحي بها، تنيطوايي بها كلشي، 2.99. جيب لكم هاد les robinets هادو البنات ديال الحمام. انا تنقلب على ديال الكوزينه. تهرس ليا ديال الكوزينه، قلت لها حطوا ديال الكوزينة ناخذ شي واحد، ولكن هذا ديال لافابو ديال الحمام. هذا شوف البنات، حاطين في هذا الكحل وحاطين في هذا ال inox 26.99. هنا جايبين لكم هادشي ديال les accessoires، هادشي ديال الحمام ديروا فيهم les brosses، هادي باش كتكرطي هكا الزاج، يعني هادشي كله ديال les accessoires دايرين ليه اختي 3.99 اورو. جايبين البنات هادو، انا كن partager معكم حاجة بحاجة باش اللي راك intéressé بشي حاجة تقدر تمشي ليدل تاخذها. انا نحط لكم فيديو دابا tout de suite. حاطه لكم اختي هادو ديال الحمام، هادو البنات ديال الحمام، الا بغيتو تبدلوهم هكا كتبدلوهم، حاطينهم اختي ب 16.99 اورو، داير ليهم 16.99. وهنا اختي حاطين لكم les brosses، brosses à dents électriques 19.99 البنات، 19.99 هاد ال brosse électrique. وهنا اختي حاطين لكم هادي، يعني في هذا ال matériel كامل ديال المانيكور، وهذا المانيكور يعني باش كدير المانيكور في اختي في الضفيرات ديالك تقادي لي اختي. مني كيسخن الحال تيعجبني انايا نلبس ديالهم نقاد اختي الضفيرات، 14.99 اورو. ندورو اختي لهذا ال rayon هذا، كما قلت لكم الاخوات راه حاطين l'arrivage زوين صراحه، يعني عيتبعوا معايا l'arrivage غزال. حاطين لكم اختي هاد les gilets هادو دايرين ليهم اختي 9.99 اورو، دايرين ليهم 19.99. كاينين القصار وغادي نوريكم البنات حتى الطوال، حتى هما راه حاطينهم، تما حاطينهم في l'arrivage. هادو كيجيو قصار والطوال ها هما اختي. شتي هادو كينفعوكم البنات في surtout ملي كيبدا avril، mars avril، كيبدا شوية يسخن الحال، كينفعوكم، كيجيو محلولين وزوينين. كاين اختي هادو راه دايرين لهم غير 11.99 اورو، يعني franchement الثمن ديالهم راه ما غاليش. كاين اختي في ال blanc cassé، وجايبين لكم اختي في هاد ال gris، يعني جايبين لكم جوج تلوينات. ها هما اختي دايرين لهم 11.99 اورو، شفتوا 11.99 هاد les gilets. هنا اختي جايبين لكم هادي ديال les pinceaux ديال الماكياج اختي، ديال les pinceaux، جايبين لكم حتى la boîte معاها ديال les pinceaux، داير ليهم 5.99 اورو، داير ليهم 5.99 الاخوات. شوفي لي اختي، شوفي لي الكولونات كي دايرين اختي. اليوم جايبين لكم هاد ليغينز هادو، حاطين لكم حتى ديال النمر. ها انت اختي 4.99 اورو، داير ليهم 4.99 البنات. وجايبين لكم حتى هادو ديال الرجال. بعض المرات ماشي ما كنصورش لكم ديال الرجال، كنصورهم لكم ولكن ما كنحكرش عليهم. وكاين شي اخوات كيقول لك لا حنا كنبغيو نشوفوا زعما رجالتنا، كنبغيو نشوفوا. بطبيعة الحال يعني كاين حتى رجال كيشوفوا هكا الفيديو عادي. انا الفيديو ديالي يقدروا يشوفوا، انا حيت كنقول البنات اغلبية كيتبعوني النساء، ولكن عادي يعني واخا يشوفوا راجل، يعني كما قلت لكم شحال هادي راه كاينين رجال كيتفرجوا فيا، يعني عيالاتهم في البلاد وكيصيفطوا لهم فيديو كيقول لهم بغينا هادي، بغينا هادي، شنو هادي عند اسماء. يعني surtout في ال marché فاش كنت كندير المارشيات، يعني فاش ماشي كندير مارشيات، كنت كندير مارشيات بزاف البنات، كنت كندير مارشيات بزاف، وكانوا العيالات هكا في تونس، في المغرب، في الجزائر كيصيفطوا رجالتهم. donc نكملوا اختي باش ما نكثرش لكم اختي بلا بلا. كاين اختي هاد les pulls هادو، هاد بولو هذا حاطين لكم اختي في اللوينات، داير لكم اختي 9.99 اورو، 9.99. هنا اختي حاطه لكم les t-shirts البنات، فيهم جوج ديال les manches longues، يعني كمام طوال، فيهم جوج الاخوات كيجيو على هذا الشكل هذا. ها هو ديما تيديروا لكم الموديل هنايا، حاطين لكم 9.99 اورو، 9.99 البنات. وهنا حاطين اختي les chemises ديال الرجال، هما اختي مبرعين على الرجال اليوم اختي مبرعين. Les chemises اختي كاينه في الابيض 8.99 اورو، كاينه اختي في الابيض، كاينه في هذا الموديل هذا كتجي مخططه، وكاينه اختي في هذا ال bleu هادي. شفتوا هادو كيكونوا البنات les chemises يعني ديال المناسبات ولا ديال tous les jours. حاط لكم حتى السراول ديالهم، شوفوا حتى هما ديال الرجال homme، non هادو femme، لا اختي ماشي homme، هادو femme. هادو سريولات كيجيو بحال هكا بحال ليكينز، كيجيو لاصقين شوية بحال slim، حاطين اختي في الكحل وحاطين في الباج. شوف شو كيطلعوا كيجمعوا لكم حتى الكرشه البنات، زوينين، داير لهم 8.99 اورو. هنا اختي جايب لكم هاد les pantalons هادو 11.99 اورو، داير لهم 11.99 les pantalons. ما عرفتش انا شكون حال هذا كاين اختي في الابيض وكاين في هذا اللون في ال bleu marine البنات هادو، وكاين في الكحل 11.99 اورو، كيجيو عراض فهمتوا ديال النساء والرجال. اختي جيبي لهم هادو، راه هادو اختي homme، هما اختي شفتوا تقدروا يجيو مع ديك la chemise كتجي زوينه، كيجي l'ensemble. كاين اختي في ال bleu marine داير لهم 9.99 اورو، زعما مهلين فيكم اليوم، راه داير لكم اثمنه مناسبة اختي، اثمنه مناسبه. شوفوا اختي هاد les vestes ديال الرجال حاطينهم البنات، كاين هادي في ال marron. وكاين اختي في الكحل. شوفوا الموديل ديالها كيفاش كيجي. حاطين اختي ب 11 اورو 99، 11.99. وهنا اختي حاطين لكم هاد ال sac ديال الماكينه. شفتوا البنات، راه هي ال sac حاطينها هي والماكينه ديالها. شفتوا 19 اورو 99. هذه كتجيب surtout بحال هكا البنات اللي كيكونوا هذا كينتقلوا، يعني كيتنقلوا بالماكينه. هادو راه حاطينهم يعني على حساب الماكينه، تقدري تجريها. 19.99. وجايبين لكم اختي هادو ديال الخيط ب 5 اورو 99، هادو 5.99، فيهم كاع دوك الالوان ديال الخيط، شي ديال الماكينه. هي اختي غادي نشارك معكم الزيت البنات، قلتها لكم غادي يديروا لكم la promotion ديال القرعة الكبيره. donc القرعة الكبيرة يلاه هضرت دابا مع ال responsable، قال لي سالت لينا، غادي نعاودوا نحطوا، اما غادي يعاودوا يحطوا القرعة الكبيرة البنات، غتبقى لكم ب 4 اورو و35، فيها 3 ايترو، يعني فيها 3 ايترو، راه غتبقى لكم الثمن اللي هو رخيص، ناقصين 18% البنات. وهذا راه ما ناقصينش فيه، هذا غيبقى لكم باورو 79، 1 اورو 79. هذاك l'huile de colza ما حاطينوش اليوم، ما حاطينوش البنات. هذا غادي يبقى ها هو l'huile de colza، ما كيحطوه كثير. لقيتهم البنات، ها هو حاطينو لكم هنايا اختي، ما بدلوا ليه البلاصه. قالت لي واحد الاخت، قالت لي اسماء اختي طيبي به، هذا راه زوين، راه تقدري طيبي به، راه كيطيبوا به الناس. انا حيت كنت سولتكم في واحد الفيديو وقلت زعما ربما راه كيديروا غير la salade، قالت لي لا، كيطيبوا به. هذا ديال كولزا البنات اورو 49، هذا رخيص، 1 اورو 49، يعني بالنسبة للزيت هذا ديال كولزا راه رخيص. هذا 4 اورو 49، يعني 2 ايترو غالي. الا لقيتو هذه القرعة الكبيرة في اللي حداكم راه غتبقى لكم غير ب 4 اورو 35، فيها 3 ايترو البنات، 3 ايترو، هذا ما ناقصينش فيه. الاخوات غادي نشارك معكم هاد الماسكارا. هاد الماسكارا زوينه، هذه قلت غادي ضروري نبارطاجيها معكم حيت شاركت معكم هذيك النهار وبغيت نشاركها معكم دابا. بزاف البنات اللي شكروني عليها، زوينة البنات. هذه la marque Maybelline، عرفتو كتطلع لكم الشفران وغزاله غزاله غزاله. انا خديت هذيك ديال Essence هذيك النهار البنات، خديت Essence، كانت شفت واحد السيدة كتاخذ فيها وخديتها Essence، خديتها. الا بغيتو la marque Essence غتلقاوها البنات في Auchan. هذه la marque Maybelline ديري ليها اختي، ما عرفتش من الثمن ديالها، هي دايرة شوية الثمن، ما عرفتش 9 اورو شي حاجة يمكن. وحاط لكم اختي حتى هاد الكريم، هادي انا هي اللي كنستعمل دابا حاليا، زوينة au même temps كتصفي لك الوجه والبنات كتدرج لكم هادوك العيوب اللي عندكم les taches ولا هذا. هي خذوا، يعني شوفوا لكان على حساب اللون ديال البشرة ديالكم. هذه BB crème البنات، هذه احسن ما استعملت انا وكنصحكم عليها، زوينة زوينه. هنا تيديروا لك هنا avant وهنا تيديروا لك après، يعني شوفي الوجه ديالك كيفاش كيكون وشوفي هنا الوجه. و même temps راه hydratation البنات، راه كت hydrater لك la peau ديال الوجه ديالك، فهمتوا؟ soin ومنها fond de teint. البنات من ليدل جيت اختي ل Grand Frais. ليدل البنات اللي كنجي ليه راه قريب ليه Grand Frais. donc جيت اختي غادي ندي العدس والحمص. وصلتني واحد البنت صاحبتي، عارفك اختي اسماء، مشيت جوج مرات ما لقيتش الحمص، قلت ضروري ضروري نبارطاجي معكم بحكم جيت غادي نشارك معكم. وحتى بالنسبة للتمر ديال المغرب كيسولوني بزاف البنات، التمر اختي اسماء ديال المغرب الكحل، ما عرفتش اخوات، انا ما لقيتوش هنا، ولكن انا غندخل ونشوف. بالنسبة للحمص راه عاودوا حطوه، العدس ما حطوش العدس البنات، ما حطوش العدس. غنشوف ثاني لداخل حيت كيحطوا على جوج جهات، يعني كيحطوا هنا وكيحطوا من الجهة الاخرى. Bon البنات، بالنسبة للحمص راه غيبقى لكم 5 اورو 50 جوج. هذا راه الحبة الكبيرة البنات، ماشي الحبة الرقيقة ديك شاركت معكم في H Market، الحبة الرقيقة هذه كتكون حبه غليظه، 5 اورو 50 فيها 2 كيلو ها هو. وبالنسبة للدقيقه الاخوات، هذا راه Renard 7 اورو 75، راكم عارفين Renard راه داير شوية ثمن وزايدين لكم 10% البنات، زايدين لكم 10%، هما حاطين لكم. بالنسبة لواحد الاخت قالت لي لا اختي اسماء راه ما يجيش في المسمن. لا حبيبي، علاش ما يجيش في المسمن؟ انا كنستعمل دائما ال fine ولا ال extra fine، كيجي واعر في المسمن، كيجي خطير في المسمن، كيجي زوين البنات. انا دائما كنستعمل كل مرة واش كنستعمل، مرة كنستعمل هذا، مرة كنستعمل ماركة اخرى، يعني اللي استعملته صراحة كيجيني في المسمن زوين، ولكن احسن في المسمن هو هذا ال Renard، هذا كيجي صفر وزوين. الا بغيتي اختي تاخدي المسمن غتاخدي extra fine ولا fine، extra fine ولا fine اختي اللي غادي تاخدي، يعني رقيق ولا جد رقيق، هما اللي غادي يجوك في المسمن. هما اختي حاطينو لكم غير ب 7 اورو 75. البنات اللي ما شافوش الفيديو هنايا، واللوز يلا حطوه اختي، حيت دابا جيت الصباح بكري، يلا حاطينو، يلا غادي يحلوا البنات، ما حالينوش، انا غنحلو لكم انا اختي. اللوز البنات راه bon 3 كيلو ب 3 3 3 ديال les sachets غيبقاو لكم اختي، ها هو 3 ب 17 اورو البنات، كلها فيها 800 غرام. انا غنحل لكم اختي هذه. حيت بحال يلا حطوه، شفتوا؟ ها هو يلا حطوه، يلا حطوا اختي من الكراطن ديالو، من الكراطن، من الكارطون، يعني عاودوا قلت ثاني الكراطن. ها هو اختي، وانا قلت غير نشاركو معاكم. دابا غندي ليها اختي الحمص العدس، ما لقيتوش، هي بغات الحمص والعدس. التمر البنات، كاين واحد التمر واعر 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 ديال دبي، هذا غادي ندي منه انا دابا. هذا التمر ديال دبي البنات خطير، زوين زوين زوين، هذا naturel. هذا خداتو اختي، قالت لي اسماء زوين، هذا ديال دبي البنات، ماشي ديال، ماشي راكم عارفين، ماشي ديال هذيك البلاصة اللي قلت لكم، اللي عارفين نتوما على بالي وبالكم. هذا اختي ديال دبي زوين، قالت لي اختي اسماء واعر واعر واعر، خديه. هذا هو شفتوا التمور البراري، براري براري، هذا زوين البنات. ديري لي اختي 3 اورو، ديري لي 2 اورو 99، فيه 550 غرام، 2 اورو 99، 3 اورو. هذا البنات واعر، هذا ديال دبي، غزال هاد التمر هذا. هما البنات انا راه كنبحث اختي، ضروري نبحث. شوفوا البنات هنايا، شفتوا؟ ها هو اختي، ديري لكم دبي، ها هي اختي ديال دبي، ما كذبتش عليكم البنات. غادي ندي منه، ديري لي 3 اورو، ديري لي 2 اورو 99، غادي ندي منه انا دابا جوج. عرفتوا البنات؟ قالت لي خطير خطير واعر هذا، لا جيتو خذوه. ها هو، لا ماشي هذاك، لا هو هذاك الثمن، ما عرفتش دابا حيت حاطينو حتى هنايا 3 اورو 99، لا ماشي هو هذا، هو هذا تحتاني 2 اورو 99 البنات. التمر خطير، ها هو، ديروا لي screen، شفتوه؟ ديروا لي screen البنات، واعر واعر ديال دبي. والعسيله راه حاطينها لكم، ها هي اختي. قالت لي واحد البنت ما ديتي كلشي ما خليتينا والو. لا اختي، ها هو الخير، حشومه عليك، حشومه عليك اختي، والله الا حشومه عليك تقولي لي ديتي كلشي ما خليت والو، كلشي كاين. ها هو اختي الخميره. البنات اللي ما شافوش الفيديو بارطاجيو، قلت هكا نبارطاج معكم. انا غادي نشوف الداخل واش حاطين البنات، هذا واش حاطين لكم العدس البنات، حاطين العدس هنايا، ها هو شفتوا؟ علاش ما قلت لكم شوفوا الداخل، ها هو يا بنات العدس، شوف ها هو العدس داير لي اختي جوج ب4 اورو و50. صافي البنات، ياك اختكم اسماء راه دايرة معكم واحد المجهود كبير اختي. من تما جيت اختي حتيت عليها نيشان، وركت، قلت هيا نبارطاجي مع البنات وناخذ داكشي لصاحبتي. هذا هو هذه الوقيته، حيت Grand Frais ما بعيدش على ليدل، فهمتوا البنات؟ ها هو اختي البطاطا وهذا الشيء يعني حاطين لكم اختي البنان. شوفوا تبارك الله الناس كيتقداو منه بزاف البنات. يلا خليت لكم راحة الله مع فيديو جديد، وما تنساوش اختي les likes وبارطاجيو البنات، بارطاجيو اختي هذا الفيديو هذا. البنات انا خرجت برا، بغيت غير نصحح لكم واحد المعلومة. بالنسبة للاخوات اللي غادي يسولوني يقولوا لي اسماء واش كاين Grand Frais واش حل اليوم الاحد؟ كيكون حل غير حتى ل 12 البنات، الحد حتى ل 12. انا جيت لهاد Grand Frais ديال اتيس مونس البنات، ديال اتيس مونس راه مطاكي مع Villeneuve-le-Roi، الشو ليدل ديال Villeneuve-le-Roi. غير كتزيدوا شوية البنات كتمو غادي بحال غادي لاتيس مونس، هو راه جا في limite ما بين اتيس مونس و Villeneuve-le-Roi، يعني فهمتوا؟ ديروا عيد ديروا في جوجل، ديروا البنات ولا في هذا في GPS، ديروا Grand Frais ديال اتيس مونس 91، غادي يجيبكم حتى لهنايا، راه مطاكي مع 94، يعني ماشي بعيد. صافي البنات، يعني كيحل حتى ل 12. ها بغيت نصحح لكم هذه المعلومة باش ما تجيوش معذبين في العشية وتقولوا الله ياخذ فيها الحق ولا هذا. ما نبغيش اختي الدعوة ديال الشر، نبغي دعوه الخير. والله القسم تنبغي ندي ما عندكم دعوه الخير، كنبغي كلشي نشرحوا لكم في الفيديو. يعني راه كيحل حتى ل 12 البنات، صافي ل 12 كيسد. دابا راه تقريبا 9 ونص هادي، غادي نمونطي دابا الفيديو نحطو لكم. انا راه من ليدل البنات، حل ليدل مع 8 ونص، جيت واحد الطيارة اختي طالعه من المطار ديال اورلي، ما عرفتش فين غادا اختي. يلا البنات ما تنساوش ليا ال like الفيديو و partage البنات. يلا بسلامه عليكم.